السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشام الجهيني يحييكم من جديد. لا صوت يعلو فوق صوت مسألة سد النهضة. الملء الثاني بدأ منذ أكثر من أسبوع، وتم إبلاغ وزارة الري أو إبلاغ الدولة المصرية رسميا من قبل إثيوبيا ببدء الملء الثاني. ومن الآخر كده اللي معاكم اعملوه وأوسع ما في خيلكم اركبوه. مصر بدورها توجهت لمجلس الأمن اللي بدوره ما عملش أي حاجة ولا ضافش أي جديد، وحول القضية للاتحاد الأفريقي. مش عايزين ندخل في تفاصيل كتيرة، لكن كلنا عارفين من قبل ما نروح لمجلس الأمن النتيجة يعني. لأنه أصلا مجلس الأمن من متى أنصف دولة عربية أو دولة مسلمة؟ من متى يعني عمل كده؟ كان أنصف الفلسطينيين اللي ضيع أرضهم بقرار تقسيم فلسطين في 48، ولا أنصف مسلم الروهينجا، ولا البوسنة والهرسك، ولا فمجلس الأمن ده يعني واخد بالك زي ما تقول كده مؤسسة تقودها دول كبرى، على رأسها أمريكا، روسيا، الصين، فرنسا، بريطانيا، وهي اللي بتملك توجيه القرار فيه. والنتيجة معروفة من قبل ما مصر تروح لمجلس الأمن. السؤال بقى، المفروض ان احنا خلصنا كل الاوراق الدبلوماسية اللي في ايدنا، وكل سبل التفاوض وكل طرق التفاوض اتقفلت، والمفترض ان مصر تلجأ للحل العسكري. لكن مع الأسف كل الشواهد بتقول ان احنا مش هنضرب السد. كل تصرفاتنا، كل حاجة، إعلامنا، الإعلام اللي مع واللي ضد كله بيقول مصر مش هتضرب السد، بدليل إن إحنا لو ناويين نضرب السد مستنيين إيه؟ الملء الثاني بدأ من أسبوع، وفي بعض الأخبار بتأكد إن أساسا الملء الثاني بادئ من أكتر من أسبوع، من قبل ما تبلغنا أثيوبيا ببدء الملء الثاني. وبالمناسبة اثيوبيا لما بلغتنا رسميا وبلغت السودان ببدء الملء الثاني، فهي كانت بتنفذ بند من بنود اتفاقية المبادئ اللي وقعت عليها مصر في غفلة في 2015. الاتفاقية اللي عطت للسد ولأبي أحمد والأثيوبيا كلها شرعية للسد ما كانوش يحلموا بيها. وبناء على الشرعية اللي اتوجدت لسد النهضة من اتفاقية المبادئ الموقع عليها بين مصر والسودان وأثيوبيا، جات الاستثمارات اللي ما كانتش تحلم بها أثيوبيا في السد. استثمرت الصين، استثمرت روسيا، استثمرت فرنسا، استثمرت المملكة العربية السعودية والإمارات بضوء أخضر من مصر، ظنا منهم أن المشكلة انتهت. والحق يقال أن أبي أحمد ده، وإن شاء الله بإذن الله نشوفوه مقتول ومعلق، إلا أنه عرف يلعب سياسة وعرف يوصل للي هو عايزه، ومن الآخر كده لبسنا الخازوق مغرب. لما كان من بعد 2013 ودخلنا في هوجة صفقات الأسلحة اللي ما حصلتش في تاريخ مصر قبل كده، من فرقاطات لطيارات لصواريخ لكل حاجة جبناها تقريبا. وبنقول يا اخوانا ليه كانت بتدفع المبالغ الكبيرة جدا دي، المليارات الدولارات، وكان أولى بها الداخل وأولى بها الناس اللي بتئن من ظروف الاقتصاد. كله كان بيرد علينا بيقول لا، لازم يبقى عندك جيش قوي، لازم يبقى عندك تسليح قوي، المخاطر بتحوط بينا من كل جانب، مش عارف مسألة تركيا وليبيا وإسرائيل على جنب طبعا، وكذا حاجة يعني. كان بيترد علينا كده لازم نسلح. طب يا سيدي ماشي، على عيني وعراسة دينا سلحنا لحد ما وصلنا لليوم اللي مجندل اللي احنا فيه ده، تمام. طب بعد كده يعني كل جبنا رافال، جبنا سوخي 35، جبنا ميج 29، جبنا منظومات دفاع جوي، جبنا فرقاطات، جبنا سفن هجوميه، جبنا كل حاجه. طب هل انا جايب السلاح ده استعرض بيه عشان اعمل بيه عروض عسكريه، ولا اعمل بيه مناورات مع الدول الصديقه، ولا جايب السلاح دي احمي بيه حقي الشرعي؟ بل ان نهر النيل ده لو المفترض يقبله صاحب فهو مصر. احنا اقدم حضاره على نهر النيل، اقدم حضاره اتوجدت على نهر النيل مصر. احنا اقدم الناس في الكوكب ده كله اساسا. وتيجي دوله كانت مصنفه من 20 سنه بس، اللي هو اولت امبارح يعني، مصنفه من تاني افقر دوله على مستوى العالم، وكانت بتاخد معونات من طوب الارض، تيجي تطلع على كتافنا احنا وتاخدنا كارت ارهاب كده. احنا دخلنا استثمارات لدول عظمى، تمام، ولو رجاله اضربوا السد، واحنا ما فيش غير البعبعه الفاضيه الفارغه اللي ملهاش اي 30 لازمه. لو احنا هنضرب السد دلوقتي هنضرب، مستنيين ايه؟
متى هنضربه؟ بعد ما يتعبى بمليارات الامتار من المياه وراه. وبعد كده السد لو اتضرب هيكون كارثه بالذات على السودان. لو انا ناوي اضرب ما هضرب دلوقتي، لكن كل الشواهد بتقول ان مصر مش هتضرب السد اساسا، وان شكله كده اللي حاصل ده كله مسرحيه بتتعامل علينا. ضيف لذلك ان انا ملاحظ ان الاعلام بتاعنا بدا يسرسب لنا كده على الهادي ان ده امر واقع. يعني بعد ما كان ما فيش واحد يوتيوبر على اليوتيوب ولا قناه اعلاميه تابعه لدولتنا بالاعلامنا كله، يعني ان كان احمد موسى، عمرو اديب، مش عارف لميس الحديدي، والهشه الفارغه اللي انت فاهم دي اللي اصلا ما ينفعش تقال عليهم اعلام، هم اقصى تقدير تقوله لهم يعني انهم هم سكرتاريه رئاسه الجمهوريه. تمام. الناس دي كلها بدات تمهد ويقول لك لا دي خلاص بيجي وضع امر واقع، وان احنا لبسنا حوار السد خلاص عليه العوض ومنه العوض، لبسناه واللي كان وهيبداوا طبعا كالعاده اي حاجه غلط تحصل يشيلوها للاخوان، وكأن الاخوان دول حكموا 100 سنه. تمام. بل ان اي حد بعد كده هيقول كلمه يمين ولا شمال انت اخوان. انا خايف لا يطلع حد يقول لي ان انا اخوان التاني. تمام. انا متصور كده يعني. بدأ الاعلام يمهد للناس الخازوق اللي مغري اللي احنا لبسناه كده لاخره. ده اللي انا شايفه قدام عيني. حتى كل القنوات او كل اليوتيوبر اللي على اليوتيوب كله شايف انا الناس ما لقاش حاجه تقولها. يعني احنا لينا سنين بنقول هنضرب، احنا مستنيين جلسه مجلس الامن مهما كان قرارها هنشوف اللي هيحصل وهنضرب. بعد كده كله وقف، كل القنوات وكل اليوتيوبر المصريين ما عارفينش يقولوا ايه، ما عارفينش يطلعوا يقولوا للناس ايه. تمام. وطبعا كالعاده هيطلعوا يشيلوا القصه دي للاخوان، وان الاخوان المسلمين هم السبب في السد. تمام. وان الاخوان المسلمين هم السبب في كل حاجه غلط هتحصل في الكوكب، وكان الاخوان دول ما حكموش سنه، لا ده حكموا 100,000 سنه. والكلام ده بصراحه ربنا خارج المنطق. تمام. انا راجل بسلح وبجيب بمليارات الدولارات سلاح علشان يوم مشندة زي كده، ولو ضربت شعبك كله في ظهرك. ليه يا ريس ما ضربش لحد دلوقتي؟ وهل هو فعلا خازوق ولبسناه؟ تمام. يعني مع احترامي الكامل لكل المشروعات اللي بتعملها الدوله من مشاريع تحليه وتبطين للترع، الكلام ده كلام فاضي. ده متوقع السنه الجايه ان احنا نعمل 8 محطات تحليه على المحطات اللي اتعملت جديد عشان نوصل لرقم 1,200,000 متر مكعب تحليه في اليوم. على السنه حوالي مثلا نقول 400 مليون متر مكعب، 400 مليون متر مكعب في السنه، في غضون ان احنا حصتنا من نهر النيل 55 مليار متر مكعب. يعني حتى اللي انت بتعمله ده كله ما يحلش 1% من الازمه اللي احنا هنتعرض لها. ده غير طبعا تمام غير بوار الاراضي الزراعيه وقيس على ده كتير ومعدلات تضخم وبطاله وبلاوي، يعني كارثه. فاحنا مستنيين ايه؟ المشروعات اللي انت بتعمل فيها دي كوين المفروض تتعمل من 30 40 سنه، لان احنا حسب تصنيف الامم المتحده في مرحله الفقر المائي. يعني اي فرد على مستوى العالم حصته اقل من 1000 متر مكعب في السنه، تمام، فهو في مرحله الفقر المائي. احنا من سنه 2000 تقريبا وحصه الفرد فينا تقريبا 500 او 520 او 540 متر مكعب، فاحنا في فقر مائي اساسا. وطبعا الرقم ده بينقص بسبب الزياده السكانيه. فالواحد يعني ساعات هيتخوت. يعني هل معقول ان الرئيس واجهزه مخابراتنا وجيشنا وكل المستشارين اللي حوالين رئيس الجمهوريه مش مدركين حجم الكارثه اللي احنا داخلين عليها؟ وفي نفس الوقت تصرفات السيد رئيس الجمهوريه بتقول غير كده. الراجل هيلف في مدينه العالمين وراكب عجله وافتتاحات هنا وافتتاحات هنا وضحكه وابتسامه وكانه مفيش حاجه تحصل. طب ايه يعني؟ لو احنا هنضرب ولا مش هنضرب؟ حاله الرعب اللي احنا عايشين فيها ده هنقعد فيها لحد امتى؟ تمام. كل الاعلام الغربي بيقول لك خلاص احنا لبسنا حوار السد ده، بل ان في تسريب صوت للرئيس مبارك بيقول لك لا ما حدش هيقدر يضرب السد. لو ضربنا السد احنا كده هنقف، الافارقه كلهم هيقفوا في وشنا. فهل احنا فاشلين جدا في الدبلوماسيه كده؟ وهو فعلا يعني اتفاقيه المبادئ اللي احنا ماضيين عليها دي هي السبب في ده كله؟ ولو هي السبب في ده كله، هل معقول مصر برئاستها ومخابراتها ووزاره خارجيتها تلبس الخازوق ده كده عادي من دولة أصلا ما لهاش سنة في بحر التفاوض زي مصر اللي اتفاوضت على طابة وغيره معاهدة السلام مع إسرائيل وحاجات كتيرة؟ تيجي دولة وليدة رضيعة ما لهاش أي 30 لازمة تلبسنا احنا الخازوق ده وتعيشنا في الرعب ده؟
فيا ريت حد يطلع يقول لنا احنا لبسنا الخازوق ولا لا؟ لبسناه خلاص احنا مش هنضرب؟ ولو مش هنضرب هنشتري السلاح ده كله ليه؟ ولو مش هنضرب هنجيب ميه منين؟ حد يطلع يفهمنا، عشان خلاص المخ جرب يضرب، جربت اتجنن من كتر متابعه الاخبار دي، وعايز اعرف اخر وضع السد ايه. لكن ما لاقيش غير احباط بصراحه ربنا، يعني ما فيش اي حاجه بتستضيفني غير احباط. وزي ما قلت لكم من 3 4 ايام كده بدات القنوات المحسوبه على بلدنا كلها تمهد للخازوق ده، خلاص هو بقى امر واقع. واللي طلع يقول لك اصل مش هينفع ندخل حرب عشان اثيوبيا بتدعمها دول كبيره. ابو انت لسه راح تعرف دلوقتي ان اثيوبيا بتدعمها دول؟ تمام، ما انت السبب في تدخيل الاستثمارات في زفت السد ده، السد اللي كان المفروض يتضرب من 2014. واللي يقول لك اصل الاضرار مش هتبقى قوي، ده هم كلهم 25 مليار متر مكعب اللي هينقصوا، اللي هو ازاي برضه؟ واللي يطلع يهبل علينا زي واحد زي احمد موسى المتخلف المريض ده، وطلع يقول لك اصل السد مش هيقدر يحجز اكثر من 4 أو 5 مليار متر مكعب على الكميه اللي كانت موجوده من السنه اللي فاتت، عشان اثيوبيا ما قدرتش تعلي الممر الاوسط للمدى المطلوب. انتوا بتحكوا مع مجانين، ده هم شو اسمنت، يعني اساسات السد والمعدات بتاعته ركبت من المرحله الاولى، ودلوقتي هتقدرش تعلي 10 او 12 او 15 متر خرسانه او 20 متر خرسانه او 100 متر خرسانه. تمام، في استثمارات في سد مستثمره فيه الامارات، السعوديه، روسيا، الصين، امريكا، ودول كثيره جدا مستثمره في السد. الكلام ده مش هيعقل. كمان صور الاقمار الصناعيه بتقول غير كده، صور الاقمار الصناعيه بتقول ان السد الملء شغال 10 على 10. طب هنضرب متى؟ الموقف مش مفهوم. هل هو خازوق لبسناه امر واقع؟ لو خازوق ولبسناه سيبوا مواقعكم احسن، سيبوا الكراسي اللي انتوا قاعدين عليها دي اللي يعرف يدير. تمام، ولو هو مش خازوق وثقه وكل حاجه، هتضربوا متى؟ هنضرب امتى؟ هنستنى السد لحد ما يتملي ونضربه؟ ده اذا كان انا يعني اذا كان عندنا اصلا اساسا النيه ان احنا نضرب، وفي وجود النيه هل احنا عندنا حد يملك اتخاذ قرار زي ده؟ عندنا حد قلبه ميت كده ياخد قرار حرب؟ تمام، وهل عندنا المقدرة العسكرية ان احنا نعمل كده؟ الله ورسوله اعلم. استغفر الله، الله اعلم، الله وحده اعلم. تمام، بصراحة ربنا يعني الواحد ما بيجيش فاهم اي حاجة، ومسألة السد بيجي تهس الواحد بيحلم بيه وهو نايم بصراحة، ومش عارفين اخر القصة دي فين. اتمنى ان ما اكونش طولت عليكم. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم.